السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة لكل السادة المتابعين الاوفياء. اولا عفاكم عطيوني الاشارة ديال الصوت، والصوت واصل مزيان قبل ما ندخلوا في الموضوع، لان هذه راه كارثة كبيرة للاسف الشديد على بعد ايام قليله من انطلاق استحقاقات كاس افريقيا. كنتواجدوا على مستوى واد فاس، هذا واد فاس المجاور لل fan zone اللي اكيد الاشغال غادية فيها بطريقة سريعة جدا وراهم اقتربوا من النهاية ديالها. يعني على مستوى ال fan zone، داخل ال fan zone، لا نتحدث على داخل ال fan zone لان الاشغال مشات بطريقة سريعة وراهم خدامين الحمد لله وراهم وجدوا، ما بقى والو غتكون ال fan zone جاهزه. ولكن في المحيط ديال ال fan zone انا طرحت العديد من التساؤلات في فيديو سابق تحدثت فيه على محيط ال fan zone. واش عباد الله هذا المحيط ديال ال fan zone ما غتصوبوش؟ واش عباد الله يعني ايام قليله تفصلنا على انطلاق استحقاقات كاس افريقيا ومازال المحيط ديال ال fan zone في حاله كارثيه؟ اشكون اللي غيصوب هادشي الا ما صوباتوش الجماعة؟ فاين جماعة فاس مما يحدث في محيط ال fan zone؟ اين جماعة فاس من هذه الكارثة البيئية اللي كاينه في المحيط ديال ال fan zone؟ فبكل صدق هادشي كيطرح مجموعة من علامات الاستفهام. الشارع المحيط ال fan zone في حاله كارثيه، حاله كارثيه. شوفوا راه هو السور ديال ال fan zone كيبان، وهذا واد الجواهر ولا واد فاس. شوفوا التلوث البيئي اللي كاين هنا. واش الناس غادي يجيو لل fan zone يستمتعوا بمتابعة مباريات كاس افريقيا وعلى برا يعني الشوهه على برا؟ يعني كاين هنا في المحيط، يعني كتشوفوا هذا الواد. وانا ما نكذبش عليكم، انا كنت اظن بانه غادي يزربوا على هذا الواد، غيقدوه، غيديروا شي حل، ولكن الجماعة ظلت تتفرج في الاصلاحات اللي كاينه في ال fan zone وخلاو الواد على برا. فهنا مجموعة من علامات الاستفهام تطرح: لماذا لم تقوموا باصلاح الواد المجاور لل fan zone؟ فلا كانوا الجماهير غيجيو لل fan zone فمزيان، ولكن الواد علاش ما صوبتوش؟ راه تعطلتوا، راه تعطلتوا، راه ما بقى والو. واش غتخليو هاد الفوضى هكا؟ هنا مجموعة من علامات الاستفهام تطرح. حنا الدور ديالنا كصحفيين كنقوموا به. حنا ملي كيكون المشروع غادي خدام راه كنديروا ال suivi ديال المشروع. ال fan zone راه صورناها مرارا وتكرارا وتحدثنا على ان ال fan zone مشروع مزوين، ال fan zone مشروع اللي خاص يكون في مدينة فاس، ولكن المحيط ديالو ما خاصوش يكون مهمش. صافي، المحيط ديال ال fan zone ما خاصوش يبقى هكا. اديروا شي حل، ديروا شي حل، اديروا شي حل. ما بغيناش الناس يبقاو يجيو يصوروا لنا هذا الشيء هكا، راه ما يمكنش، ما يمكنش. الشارع المجاور لل fan zone كله هكا، شاهدوا معاه، شوفوا على شارع كي داير. شوف ما داروا فيه والو. شنو داروا في هذا الشارع؟ داروا فيه حتى حاجة. شوفوا على كارثة بيئيه، شوفوا على كارثة بيئية هنا عباد الله في المحيط ديال ال fan zone. للاسف تعطلتوا بزاف. انا شخصيا بعدا انتظرتكم انكم تجيو تصوبوا، ولكن تعطلتوا بزاف، تعطلتوا بزاف على هذا الواد. انا والله العظيم كننظم كنتسنى مسؤول ومنظم عندي كاس افريقيا، والله تنخدم بالليل وبالنهار. المحيط ديال ال fan zone خصو يكون نقي، خصو يكون في مستوى رفيع، ولكن للاسف الشديد ما عرفتش انا والله العظيم مالي ما بقاوش. واش ما عرفتش غادي نعلق، اش غنقول. الله تعالى وبركاته. تحية. خصو يكون نقي، خصو يكون في مستوى رفيع، ولكن للاسف الشديد ما عرفتش انا والله العظيم مالي. دابا خليكم معايا غادي نقربكم من الصورة بدون زيادة ولا نقصان. شوفوا معنا الكارثة. دابا كنبغي نهبط لهنا، خاف نزلق نجي في هذا الواد حتى انا. شوفوا الكارثة البيئية اللي كاينه هنا، شوفوا عباد الله، شوفوا الواد. فينا هما الناس المسؤولين؟ فينا هما الناس اللي غيجيو يصلحوا هذا الواد المجاور لل fan zone؟ راه هو السور ديال ال fan zone، فينا هو؟ هذه ال fan zone ها هي مدورينها بالسور، وهذا الواد هذا شكون غيصوبو؟ فينا هي الجماعة؟ فينا هما الاعوان العرضية اللي كيشتغلوا في الجماعة؟ ولكن الاعوان العرضية مساكن ما غنعطيوهمش هاد la tâche. الجماعة كانت خصها تستنفر جميع المعدات ديالها اللوجستيكيه والبشريه وتجي تصلح هاد الواد. ما تخليوش الواد هكا، راه هادشي ما كيشرفش. ما تخليوش الواد هكا، الله يجازيكم بخير، هادشي راه لا يشرف. ال fan zone مزيانه، الواد ناقص، صافي هذا هو، هذه هي شرح من الله. راه ما كاينش شي حاجة من غير هاد الهضرة هادي. ال fan zone مزيانه، فشات فيها الخدمة مزيان، داك الناس خدموا، راه كيخدموا بالليل وبالنهار. جينا البارح بالليل لقيناهم خدامين. الواد ما خدامينش فيه نتوما، صافي. دابا هذا الواد على من محسوب هذا الواد هذا؟ بغينا غير نعرفوا هذا الواد شكون اللي غيصوب. واش غتخليوه هكا؟ واش غتخليو هذا الواد هكا؟ هذا هو السؤال المطروح. واش باغيين تخليوه هكا؟ نتمنى على ان هذه الرسالة توصل للسيد الوالي، لان الوالي هو اللي غيدير لنا الحل. طبيعة الحال ما غنوجهوا لك النداء السيد العمده، شنو غنقولوا لك؟ والواد عرفتي مرارا وتكرار كنجي كنقول لا ما يمكنش يخليوه هكا، راه غيصوبوه. وكنجي نفس وما بقى والو لكاس افريقيا، فوقاش غتصوبوه؟ وما نهضروش عليه غنتسماو حنا، شنو غنتسماو داك الساعات حنا لا ما هضرناش على هذا الواد وما بقى والو لكاس افريقيا؟ الحمد لله معروف علينا بالنزاهه وبالمصداقيه ديالنا، فين ما مشيتي داكشي اللي كيقولوا الناس. غادي نشوفوا من الجهة الاخرى، وللاسف الشديد راه كانوا فيضانات هنايا، يعني في مناسبات اخرى كانوا فيضانات في هذا الواد، وكان هذا الواد ها هو ظل مهمشا. وباش ما يكونش صحابكم راه بعيد على ال fan zone، لا راه ال fan zone قريبه، هذا الواد قريب عليها بزاف. شوفوا على الشارع عباد الله كيفاش خلاوه هنايا. علاش ما تغرسوش هذا بالمساحات الخضراء؟ علاش ما تغرسوش هنايا وتقادوه؟ شوفوا على قنطرة كي دايرة عباد الله مجاوره لل fan zone. دابا هادي، دابا بالله عليكم، بالله عليكم، واش بهاد الطريقة هادي واش ماشي حشومه وعيب وعار عليكم؟ ولا هضرنا نتسماو قباح، الا هضرنا على هادشي نتسماو حنا. شوف القنطرة، ها هي ال fan zone، راه هي ال fan zone خدامين فيها. بارطاجيو هاد ال live، بغيتو تبارطاجي عافاكم. اريد هاد ال message يوصل للسيد الوالي باش يهضر مع هاد الناس ديال الجماعة يجيو يخدموا هاد الواد هذا، ولا نديروا شي حل لهاد الواد هذا ما يبقاش هكا. راه ما يحركنا هو الغيرة، هو اننا نريد يعني من هذا العرس الكروي الكبير اللي كاين في مدينة فاس ينجح، راه غينجح ان شاء الله. هادو بعض النقاط السوداء اللي يعني بطبيعة الحال كنحاولوا على اننا نقربوكم من هاد النقاط السوداء باش نصلحوها، باش من هنا الكاس افريقيا نكونوا واجدين. هاد الواد هذا راه خصو يتصلح، راه ما تقوليش غدوز كاس افريقيا بهاد الواد هذا، راه ما يمكنش، راه ما يمكنش. راه خصكم تصلحوا هاد الواد، هاد الواد خاصو يتصلح. غنبقى ندير عليه يوميا لايفات حتى يتصلح صافي. انا من هنا لكاس افريقيا غيقرب كاس افريقيا بواحد 5 ايام، غنولي داك الساعات كنهضر على كاس افريقيا وكنهضر على الانجازات اللي غيحققها المغرب. ولكن الان حاليا راه صوبوا هاد الواد، مازال ما جا كاس افريقيا وصوبوا هاد الواد. شوفوا على كارثة، شوفوا على طامة كبرى هذه، شاهدوا معنا. واش ماشي كارثة هذه؟ راه ال fan zone ها الواد، راه واحد الريحة عاطيه منه، لا حول ولا قوة الا بالله. واحد الريحة عاطيه منه، يعني بصريح العبارة. بارطاجيو عافاكم هذا ال live على اوسع نطاق، يوصل للجهات المسؤولة في مدينة فاس، يديروا شي حل لهذا الواد، واد مجاور لل fan zone. ها هي دخل هذا ال fan zone، اجيو تشوفوا معانا. هذه القنطرة، هذه القنطرة بعدا خصها تسرح، خصها تقاد. ها هي ال fan zone. انا لا اتحدث على ال fan zone، ال fan zone راه غاديين فيها الخدمة مزيان، راهم غاديين الدور ديالهم راهم دايرين، ولكن هذا الواد شكون غيصلحو؟ دابا انا غير كنتسائل، هذا الواد شكون اللي غيصوبو؟ هذا الواد المجاور ال fan zone شكون الاعلام المحسوب؟ ها هي دخل هذا ال fan zone، شتي هذه الاشغال ديال ال fan zone، ولكن الواد على من محسوب؟ هاتوما هذه هي ال fan zone، هذه ال fan zone الدخلة ديالها راهم غاديين فيها، حيدوا داك les maquettes راهم خدامين، ما بقى لهم غير شي ايام قليله وغادي تكون جاهزة. وهذا الواد ديال ال fan zone، هذا الواد المجاور لل fan zone، شكون اللي غيصوبوا الله اعلم. حنا عاوتاني غادي نوري، حنا عاوتاني غادي نعطيكم ميساجات. حنا نغار على هذه المدينة وربي اللي شاهد. الى هذه الهضرة هذه راكم شايفيني ملي كيكون شي مشروع راه كنصورو، كندير عليه لايفات، كنوضح لكم. باغيين الخير لهذه المدينة، ما يجيش شي واحد يقول لك لا وانتم باغيين تشوهوا السمعة ديال المدينة. راه انتم اللي كتشوهوا السمعة ديال المدينة بهذا الشيء ديالكم. راه اللي ما صلحش هذا الواد هو اللي كيشوه السمعة ديال المدينة. اللي ما باغيش يصلح هذا الواد هو اللي كيشوه السمعة ديال المدينة، هو اللي ما باغيش هذا العرس الافريقي ينجح في فاس. صافي. نتمنى لان هذه الرسالة توصل كذلك للسيد وزير الداخلية والسيد الوالي اي الطالب. انا بغيت هاد جوج الناس المحترمين يوصل لهم هذه الرساله. راه المحيط ديال ال fan zone في حاله كارثيه، خاص الكلشي يتحرك هنا نقادوا هذا الشيء هذا. حنا الصحفيين راه الدور ديالنا هو نوصلوا لكم المعلومه، وانتم كمسؤولين خاصكم تشوفوا هذا الحل هنا على مستوى هذا الواد هذا الواد والشارع المجاور للواد. رسالة واضحه، راه كل هذا الواد مشيتي من هنا من القنطره. شوفوا القنطرة نزومي لكم عليها، شوفوا القنطرة دابا. غير قولوا لي بالله عليكم واش هذه القنطرة الا جات شي رعده، الله يحضر السلام. وشهر 12 كاس افريقيا راه غيجي في الشتا، 16 واحد راه كيكون فيه الشتا. خويا تبارك الله عليك، صور دابا معايا غتجي شي حمله وال fan zone هنايا قريبه ويوقع لنا شي فيضان الله يستر هنايا بهذا الواد هذا. شكون اللي غيتحمل المسؤوليه؟ من سوف يتحمل المسؤولية؟ بقى لكم واحد جوج ثلاثة السيمانات قادوا فيها هذا ال fan zone. هذه الرسالة ديال الحق، هذه الرسالة اللي بغيت نقولها من القلب. ما تبقاوش كتفرجوا فيها كتسناوها الخدمة راه غادية في ال fan zone مزيان، ايوا وهنا ما نصوبوهاش. لا، ال fan zone راه مزيان، ال fan zone واعرة والمحيط ال fan zone ما كاينش منه كاع. هذه هي الرسالة اللي بغيت نوجه، راه كلها غادية هكا. ال partage عافاكم على اوسع نطاق، عافاكم بغينا ننقذوا مدينة فاس من هذه الكارثة اللي ممكن توقع. عافاكم حبا في هذه المدينة بارطاجيو باش ننقذوا مدينة فاس من هذه الافة هذه المجاورة، المعلمة من المعالم الرياضية اللي كنفتخروا كنعتزوا بها هي ال fan zone. هذيك المعلمة اللي تنجزات تما راه في واحد الحلة باهيه، واحد الحلة زوينه، ولكن الواد للاسف مضر وقدر يشكل لنا عائق للاسف الشديد. نتمناو خير ان شاء الله، ما غنطولش بزاف. شكرا على حسن ديالكم مشاهده، سمحوا لي تحدثت بالفعل، راه غيرة على هذه المدينة ما عندي ما ندير. تحياتي لكم والسلام عليكم ورحمة الله.